Buongiorno. The greatest trick the devil ever pulled was convincing the world he didn't exist. ازيكم يا جماعه، عاملين ايه الاخبار؟ اهلا وسهلا بيكم بعد طول غياب. حلقه جديده من الشانل بتاعتنا ايه؟ موف فيورز. كويس ان انت لسه فاكر. معلش يا جماعه، احنا اضطرينا نوقف شويه لظروف كده، وقلنا نرجع من اخر حاجه كانت ترند. يعني اخر حاجه كانت الناس بتتكلم عنها اللي هو ما وراء الطبيعه. احنا طبعا عارفين ان المسلسل اتشاف وخلص والناس كلها شافته واتكلمت عنه، بس قلنا مفيش مشكله برضو ان احنا كمان نتكلم عنه كده يعني، ونقول راينا فيه وكده. بس طبعا قبل ما نبدا عايزين نقول ان احنا هنحرق في الاحداث وهنحرق في القصه، فلو انت ما شفتش المسلسل ممكن ترجع تشوفه الاول وبعد كده تيجي تتفرج. وانت كنت عايز تقول حاجه تانية عن الروايه؟ اللي يعني اللي ما قراش الروايه او يعني ما يعرفش حاجه عن الروايه ما فيش مشكله، احنا هنتكلم عن المسلسل يعني مفصولا عن الماتيريال الاصلي. فلو انت ما قريتش ما فيش مشكله، انما لو انت ما اتفرجتش على المسلسل ولا قريت الروايه لا يعني كده ما يصحش يعني. وتعملوا طبعا لازم تعملوا لايك وشير وسبسكرايب بقى عشان تجيلكم الحلقات. ما احنا ان شاء الله رجعنا وهننزل بالتقيل على طول، فلازم تعملوا الحاجات دي كلها. ويلا. طب يا عمر، انا شايف انا وعمر يعني لما جينا نقسم الحلقه قلنا نقسمها لاربع حاجات: التمثيل والفيجوال والساوند افكتس والاخراج والسيناريو والمعالجه الدراميه. بالظبط. تعال نبتدي بالتمثيل. انت شفت التمثيل في المسلسل عامل ازاي؟ التمثيل لا، كل واحد قدر يقدم كل اللي عنده. يعني لما نيجي نمسك الكاستنج اللي موجود كلهم ليهم تجارب قبل كده، ويعني يمكن مثلا حتى الاطفال الصغيرين، يمكن البنت شيراز مثلا كانت عامله دور ولا اتنين قبل كده بس ما قدمتش كل اللي عندها. يعني انا لسه حتى من يومين شفت لها اكتشفت انها طلعت في فيلم في دور صغير في رغده متوحشه، بس دورها بسيط جدا وسهل جدا، اي طفل ممكن يعمله. لا المره دي هي قدمت كل اللي عندها. احمد امين طبعا كلام احمد امين بقى، معلش استوقفك عشان احنا بتعرف ان انا بتخانقوا معايا عشان انا بقطع كتير، فانا بحاول احترم نفسي. احمد امين انا بالنسبه لي انا ما شفتش كده. يعني انا كنت عارف انه هيعمل حاجه كويسه، كنت شايف انه هيعمل حاجه كويسه، بس مش كويسه قوي كده. مش لدرجه ان انا اشوف واحد بيمثل وهو بيبص على العصفوره، بيمثل وهو بيطفي السيجاره، بيمثل في كل لقطه بيمثل. لا كان فظيع، احمد امين كان فظيع. احمد يعني بغض النظر ان الكاستنج بتاع الممثلين كلهم تحس انه كله زي رئيفه وزي اي سماحه ورزان وكل الناس دي. بس احمد امين لا، ده احنا ممكن نبتدي نشوف احمد حلمي تاني. اعتقد دي بدايه انطلاقه احمد حلمي تاني. بالظبط. كمان هو اثبت ان هو في المسلسل ده ايه، ان هو الدور ده معمول عشان هو مش مثلا المسلسل ده ينفع الدور ده مثلا الشخصيه دي فلان يقدر يعملها برضو او فلان يقدر يعملها احسن. لا هو حط نفسه في حته اللي هو خلاص ما فيش مقارنه. مظبوط. نيجي بقى لايه؟ للساوند والفيجوال افكتس. اكتر حاجه عملت مشكله على يا ساتر يا رب. يا ساتر يا رب. اكتر حاجه عملت مشكله على الميديا وكده. دي حقيقه. انا شايف يا جماعه انه يعني فكره ان احنا كل ما نيجي نعترض على مثلا ان الغوريلا كانت وحشه، ان كان في كذا حاجه كده سي جي اي مش الطف حاجه في الدنيا، لما نيجي نعترض يقول لك اصل ده عمل مصري وانت مستني ايه يعني؟ هنفضل نقولها لغايه امتى؟ احنا بنسمعها بقالنا كتير قوي. يعني من الفيل الازرق واحد كان معمول حلو. انا مثلا ما عجبنيش الفيل الازرق 2 عشان ما ندخلش في الموضوع ده. لما جيت قلت انت مش شايف الصوره، طب ما الصوره حلوه، العمل مش حلو. هي لازم عشان حاجه تظبط الثانيه تضرب. يعني مثلا الفيل الازرق 2 كواليتي الصوره حلوه جدا، بس انا مش عاجبني العمل نفسه. الكلام هنا بقى العمل نفسه حلو، بس لا الكواليتي الصوره حلوه والساوند حلو وكل حاجه، ولكن في غلطات. لا الغوريلا دي ان هي رجلها مش مظبوطه على الارض بتجري، دي حاجه، دي مصيبه. دي حقيقه. ومفيش حاجه بقى اسمها خلاص احنا عارفين ان احنا بنعرف. ما طالما مروان حامد عرف يا في غيره بيعرف. طبعا. فانا احب اسمع رايك برضو. بس ده كان شيء صعب قوي، اتفصلت. وبرضه المشهد بتاع النيران دي اللي حواليه ومش عارف ايه وبتاع، كانت حس ان هو ايه يعني، مش مثلا مش نار مثلا منوره عليه، لا تحس ان دي نار ورا ازاز. عارف انت المحلات اللي بتبقى كده، فكان باين قوي ان اكيد في فاصل ما بين النار وما بين الشخصيه. انا كل اللي عايز اقوله عشان برضو اسمنا انتوا طالعين بس عايزين تطلعوا اي حاجه في المسلسل عشان اسمكم نقدتوه. انا زي ما احنا قلنا، احنا اصلا بنقول وجهه نظر عاديه، لا هي دراسه ولا اي حاجه، ولكن الحاجات دي ما بتتطور بتفرق حتى ان انت يعني لما تيجي تبص تصدق، لما تيجي تسيب مخك تصدق ان هو شاف غوريلا وشاف.
كمان في خطوه، يعني المسلسل ده خطوه كويسه يقدر يشجع الناس اللي يعني الجرافيك ديزاينرز والناس اللي فاهمه في CGI وكده ان هم ياخدوا خطوات عشان نبدا نطور بعد كده. مظبوط. يعني دي اديتهم دافع او تشجيع ان خلاص احنا نقدر، احنا عندنا الحكايه دي، او الشعب نفسه والناس اللي بتتفرج متقبله فكره ان في فيجوال افكتس وكده في عمل مصري. مظبوط. السيناريو والمعالجه الدراميه. انا ممكن اقول لك انا شفت الموضوع ازاي. عارف انت ممدوح نصر الله، الدكتور ممدوح نصر الله بتاع قناه المدفع يقول لك دايما ايه، ابنك شاطر يا حاجه بس يذاكر. يعني حلو الدراما اللي في المسلسل حلوه، والسيناريو والحوار حلو، وفي جمل كتير الناس خدتها، وفي جمل الناس حطتها مش في المسلسل اساسا وحطوها على ميمز في الفيسبوك، بس الجمل حلوه والسيناريو والحوار حلو، بس انا ما شبعتش من الدراما. انا كنت عايز اعرف رفعت اسماعيل اكتر كواحد بالنسبه لي، انا ما قريتش الكتاب، انا ما شبعتش من الدراما. انا كنت عايز اشوف دراما اكتر، وكنت عايز اشوف مشهد زي اللي مع امه ده اللي هو كنت عايز اشوف 4 5 6 مشاهد، مش لازم نفس الفكره، بس قصدي كنت عايز اطلع فاكر من المسلسل كده اكتر من مشهد، مش مطاردات بقى وكده، لا كنت عايز دراما، والمسلسل مغري ان يبقى فيه دراما، مغري حتى الطريقه اللي اتعالج بيها او الطريقه اللي اتقسم بيها عشان الاثنين مخرجين يشتغلوا عليه، لا كان مغري ان هو يتعمل فيه مشاهد دراميه اكتر من كده. وكان احمد امين يعني كان هيبان اكتر كمان، يعني هو كان باين من غير دراما، ما بالك لو كنت زودت. بالظبط. غير كمان في نقطه في حته الدراما دي، يعني الدراما متركزه 90% منها على البطل. لازم يكون في تركيز كبير على البطل وكل حاجه، بس في شخصيات حواليه احنا بنتكلم في وسط الاحداث. يمكن عشان كان الحكايه بتتقال من وجهه نظر رفعت اسماعيل، زي كده يحيى راشد في الفيل الازرق. ممكن بالظبط، بس يمكن ممكن، بس في نفس الوقت يعني احنا القصه فيها لاف تراينجل، يعني في بنتين ومش عارف ايه، عايزين نشوف مشاعرهم ناحيتها، عايزين نشوف يعني مثلا رزانة عملت شخصيه ماجي، انا حسيت ان ماجي دي في حاجه ناقصه. كلم الناس بس حسيت ان في حاجه ناقصه مثلا، حسيت ان يعني نفسها عايزه تكلم نفسها، عايزه تقول حاجه، بس مش عارف هل اتمنتجت، هل المخرج ما ركزش عليها، بس فكان ندي مساحه دراميه اكبر. حلو بس كان في احسن. بالظبط، ندي مساحه اكبر، يعني حلوه الدراما حلوه والسيناريو حلو، بس مش هقول لك طول حلقات، بس كان في احسن. كان في يعني كان في ممكن اكتر من كده. وفي ملحوظه بس اخيره، ان حسيت ان يعني 3/4 الحلقه في شرح كبير قوي لاخر جزء، يعني فدي يعني ما اداش المساحه الكافيه لاخر جزء ده، وادى وقت كبير قوي في الشرح وتفسير، مع ان هو مش صعب. يعني من السهل ان احنا نفهمه كده، لان دي حاجات كلها ماتيريالز مصريه وثقافتنا وعارفينها، يعني بس كده. صحيح. اخر حاجه بقى معانا قبل ما ندي انت تقول الريتنج بتاعك للمسلسل وانا اقول الريتنج بتاعي، ونشوف الوسط، ونشوف يعني نشوف يعني كل واحد بقى برضه يعني وهو بيتفرج يشوف هو ميال لايه اكتر. الاخراج طبعا انت عارف ان في 2 مخرجين، ففكره 2 مخرجين دي، انت شايف ان احنا في الوطن العربي جاهزين للفكره دي دلوقتي، ان احنا نعمل عمل؟ انا فاهم ان نتفليكس هي طبعا يا جماعه دي حاجه ما قلناش، بس انتوا اكيد عارفينها، اللي اتفرج على المسلسل واللي ما اتفرجش، ان نتفليكس هي اللي انتجت العمل ده، وهي اللي اشترطت ان يكون في 2 مخرجين. انت شايف ان احنا لسه قادرين نعمل حاجه زي كده، ان 2 مخرجين يشتغلوا ويربطوا شغلهم على بعض؟ انا شايف كده. احنا يعني قدرنا نحول ان احنا نعمل مسلسل 6-7 حلقات بعد ما كنا بنعمل مسلسل 30 حلقه على الاقل. بس خلي بالك من حاجه، الناس عرفت تطلع حلقات عمرو سلامه من الحلقات التانية من غير ما يبصوا على الاخراج. قال لك اللي اخرج دي مش هو اللي اخرج دي، يعني لاحظ يعني بره في الترند ده ان كل مخرج يخرج حلقه، بس صعب تلاحظ. بالظبط. لا انت لاحظت جامد كمان. بالظبط. بس يعني مع ذلك برضو لما كششنا عدد الحلقات او قللناها، يعني انا شايف ان دي حاجه كويسه جدا بصراحه. دي حاجه كويسه جدا، بس مع ذلك كانت ليها، حسيت ان كان ليها سنه عيوب صغيره، بس في نفس الوقت يعني خطوه. يعني انا بقول دايما المسلسل ده خطوه، ان ما خلي بالك انت كنت بتعمل 30 حلقه، ارجع اعمل 6 وبعد كده روح لل10، يعني هتبتدي هتقيس. احنا متاخرين بصراحه، يعني احنا متاخرين جامد، فلازم نجرب ونعمل 6. لا دي ما كانتش فيها مساحه احط كل حاجه، طب اعمل 10. لازم تجرب. يعني انت مش في اليوم وليله هتلاقي نفسك بتعمل حاجات زي بيكي بلايندرز. بيكي بلايندرز ده على فكره نفس المده الزمنيه و6 حلقات، بس هو الفن التكنيك بتاع الصناعه نفسه مخليه يسمح عادي. بالظبط. ده غير كمان ليه تجارب قبل كده، حتى المخرج لما يعوز يستخدم بريفرنس عنده 500,000 حاجه، سواء نفس الثيم او ثيمز ثانيه. طيب يا جماعه، في اخر الحلقه بقى، انا بعد ما قعدت افكر كده في المسلسل، واحنا برضو هنا قلنا المراجعه صمد اب كده، لان في ناس كتير جدا اتكلمت عن المراجعه ان ديتيلز ونزلتها بقى على السوشيال ميديا وبتاع، فانا حاولت اتكلم عن الموضوع من زاويه تانية، اللي هو نقسم الحاجات، بدل ما نتكلم عن قد ايه هو مثلا في رعب وفي الحاجات دي الناس كلها اتكلمت عنها، فحاولت ان احنا نتكلم عن الموضوع من زاويه مختلفه، خصوصا ان احنا بنتكلم بعد ما المسلسل اتشاف بحبه، ما قدرناش نتكلم في وقتها. انا شايف المسلسل ده انا اديله 8.5 من 10.
انا اديله 8.5 10 برضه. تمام، يبقى اهلا وسهلا متفقين. تمام يا جماعه، الف شكر لكم على المشاهده، ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب، وفي حاجات كتير هو بيقعد يقولها كده. تنزلوا على اللايك، تخشوا على جرس التنبيهات، انا وجرس اصلا عايز التنبيهات. احفظها، جرس التنبيهات، شغل جرس التنبيهات عشان يجيلك اول ما ننزل حلقه جديده، عشان في حلقات كتير هتنزل وان شاء الله يا رب تعجبكم. سلام. Some men just want to